إن شاء الله نكمل محاضرات GIT lecture 4 اللي هي motor functions of the stomach. طبعا طلاب قبل أن نبدأ المحاضرة رجاء انتبهوا على يعني المواضيع اللي أحذفها من المحاضرة، فانتبهوا وياي خاصة على الباوربوينت، لأنه يعني أحاول أقلص المحاضرات فأقلص من داخل المحاضرة. The objectives of our lectures. What are the motor function of stomach? What is the stomach? motor function of the stomach احنا نعرف الستومك هي three folds، اللي هي أول وحدة storage of large quantity of food until the food can be processed in the stomach. يعني راح تخزن إن stomach وظيفتها هي تخزن كميات كبيرة من الفود حد ما الفود هو يصير بي processing بالستومك والدودنم وبعدها بالlower intestinal tract. بعد mixing of this food with gastric secretions until it forms a semi-fluid mixture called chyme. طبعا ثاني شي ولا ما يخزن الفود لازم الستومك شو تسوي mixing لهذا الفود والgastric secretion حتى تكون تعرفون اللي هو هذا semi-fluid اللي يطلع لنا بعد ما يصير secretion gastric secretion زائد الفود يساوي الكايم. Slow emptying of the chyme from the stomach into the small intestine at rate suitable for proper digestion and absorption for the small intestine. هاي واحدة من الموتور function of stomach. يعني شو تسوي الستومك؟ تحاول تسوي delay emptying، يعني تأخر التفريغ مات الطعام من الدودنم من الستومك للدودنم بالوقت والمعدل اللي يناسب لنا الدودنم. يعني هو الدودنم هو راح يتحكم أكثر شيء قد راح يصير نسبة عبور الطعام وكمية الطعام من الستومك للدودنم. هاي راح نحكيها احنا. Anatomic stomach is usually divided into usually major parts body and antrum. Physiologically it is more appropriately divided into هذا الفيزيولوجيكال ليش يعني هسه اناتومي الستومك عندها بادي وانترم. فيزيولوجيكلي هي راح تتقسم لا يسمونها اورد بورشن اللي هو يألف لنا تقريبا الفيرست 2 thirds of the body والكابتد بورشن اللي هو comprising remainder of the body plus antrum. هو الاناتومي ستومك وهذا ماخذينه وكل احنا نعرفه. هاي الستومك هذا البودي مالتها طبعا هي عندها two connection واحد ويا الاسوفيغاس ولا another one with the duodenum. First part is fundus cardia body. طبعا هنا عندي ال curvature greater curvature end portion antrum ending with pylorus. Another pictures fundus body cardia pylorus. and propulsion of food in the stomach. هنشوف شلون راح يصير mixing وحركة الفود شلون راح يندفع من الستومك اللي هو طبعا تعرفون انتم الستومك تدفع الفود عن طريق البايلوريك سفنكتر مالتها اللي هي عندها تو يعني سفنكتر اللي هو كارديك الاول واحد ويا الكونكشن ويا الاسوفيغاس وعندنا انذر بارت اللي هو السفنكتر الثاني اللي هو البايلوريك سفنكتر عن طريقه يعبر الفود يروح للدودنم. as long as food in the stomach weak peristaltic constrictor wave called mixing wave beginning mild to in the mid to upper portion of the stomach wall and move toward the antrum about once every 15 to 20 seconds. هاجا يقول لنا ايش قد الويف اللي تصير. طبعا الستومك هي اكثر بارت يصير بيها ميكسينج، يعني يبقى الفود يصير gastric secretion يصير وراها ميكسينج فود، يعني يبدي ينخلط الفود داخل الستومك تقريبا يقول مرة واحدة كل 15 إلى 20 ثانية. This wave initiated by the gut all basic electrical rhythm consists of slow لهذا عادة يسمونه slow wave موجودة بالستومك. As the constrictor wave progress from the body يبدي يخلط الفود بعدين يبدي
wave تشكل على شكل أمواج حتى تدفع الفود تروح للأنترم. They become more intense. Some become extremely intense and providing powerful peristaltic action, driving constrictor ring that force the enteral content under higher and higher pressure toward pylorus. يبدي من الأبر بورشن. شوفوا شلون بدينا الحركة الفود، يبدي يدخل الفود يوصل، يبدي ميكسينج ويف تبدي من الأبر بورشن للميد، تنتقل لنا للبودي وبعدين توصل للأنترم كونتينج. وهنا كل ما تكون الويف أقرب للبايلورس تكون الويف أقوى. وهاي دائما أسأل الطلاب بها، تكون become more intense toward باتجاه البايلوريك سفنكتر. ليش؟ لأن عادة يكون closed strong more intense، فيحتاج شنو؟ يحتاج ويف تكون أقوى. وهنا حاجتها أنا قايلة as each peristaltic wave approach the pylorus, the pyloric muscle often contracts, which further impeding through the pylorus. Therefore, most of the enteral content are squeezed upstream through peristaltic ring toward the body of the stomach, not through the pylorus. شوف هنا جاي يقول أكثر الكونتنت هي راح توصل ويصير بيها squeezing وتعبر combine with upstream called retropulsion. شوفوا هنا احنا عندنا يعني بالاستومك اللي يصير بيها retropulsion. شو retropulsion؟ يعني الفود من يوصل مرات للبايلورس، البايلورس بعد ما صار بيه opening يرجع يصير له mixing retropulsion، يرجع بالبداية. وهذا exceedingly important mixing mechanism in the stomach. هذا خاصية بس للستومك، انه يصير ما يصير بيه squeezing، بس يرجع يصير لحد ما الفود يصير بيه ويتحول الى يعني minute particles اللي تقدر تعبر عن طريق البايلورس. الكاين، خلينا نشوف الكاين. After food in the stomach has become thoroughly mixed with the stomach secretion, the resulting mixture that passes down the gut is called chyme. النتيجة النهائية food زائد gastric secretion يساوي الكايم. The degree of fluidity of the chyme leaving the stomach depends on the relative amount of the food, water, and the stomach secretions, and on the degree of digestion that has occurred. The appearance of the chyme is that murky, semi-fluid or paste. هاي الشغلات الواضحة ركزوا عليها. الappearance شكله يكون murky semi-fluid، يكون على شكل paste. خلنا نحكي بعد مقتطفات هنا. الأشياء التي تحدث بالاستومك اللي هي hunger contraction. يقول beside the peristaltic contraction that occur when the food is present in the stomach, another type of intense contraction called hunger contractions often occur when the stomach has been empty for several hours or more. These contractions are rhythmically peristaltic contraction in the body of the stomach. كل احنا عندنا يصير بيه hunger contraction، وخاصة للستودنت و at the end of day دائما يكون بنهاية المحاضرات نهاية الوقت دائما يصير عندنا hunger contraction والفاستينج تايم. يبدي عندنا نكون دائما شعورنا feeling of hungry، تبدي الستومك يصير بيها contraction، نحس انه intense مثل الابيجاستريك discomfort، epigastric pain، أو ممكن يحس يعني أحد nauseated. When the successive contractions become extremely strong, they often fuse to cause continued tetanic contraction that sometimes lasting for 2 to 3 minutes. هذا الhunger contraction عادة يكون more intense in young healthy people who have high degree of GI tonus. They are also طبعا هي مرات أنا أقول عليها هاي الهانجر كونتراكشن اللي يصير عندنا، اللي هي يسمونها هذا الصوت اللي يطلع من الستومك اللي نسمعها ويا الهنجري. احنا دائما مرات زملائنا دائما بيناتهم يحشون يقول هان شنو انت جوعان. فهذا الهنجري أنا أعتبره good sign، لأنه يعتبر healthy people، تعتبر الستومك تكون highly tonus، GI tonus مالتها كل زينة highly degree، يعني high degree of GI tonus. فهذا يسمونه hunger contraction. وإذا ازداد وما أكلنا وما دخل فود الاستومك راح يصير more tetanic contraction، وممكن يتأخر إلى 2 to 3 minutes. هذا الساوند اللي نسمعه. البارت الثاني من محاضرتنا يسمونه هذا اللي حكينا على هسه خلصنا الاناتومي
وتقريبا حكينا عن البايلوريك سفنكتر، وحكينا على الهانجر كونتراكشن وعلى الكايم. عندنا شيء اسمه ستومك امتينج. ستومك امتينج كلش مهم وضروري بالجي اي تي، يعني لانه هنا اذا صار اي امباكشن بالستومك راح يسبب لي مشكلة. الناس ستومك، انا الفود من يدخل للستومك اليوم اريد اعرف الفود من يدخل للستومك هو لازم يروح للجي اي تي، فاريد اعرف الريت اوف ستومك امتينج، ايش قد معدل اللي الفود يبقى بيه ويطلع، يعني هاي وظيفة الستومك. الفود مفروض يتفرغ من عته ما يبقى. تمام، فخلي نشوف هنا شلون الستومك emptying is promoted by intense peristaltic contraction in the stomach antrum. At the same time, emptying is opposed by varying degree of resistance to passage of the chyme at the pylorus. احنا مشكلتنا بالستومك emptying هو البايلورس. البايلورس مرات يسوي لي opposed للأكشن مالت الستومك، يعني يقف حاجز دون مرور، يعني مو أي فود يقدر يعبر البايلورس باعتبار بايلورس سترونج ماسل، مو أي فود ممكن يقدر يخترق هاي المسل. فخلينا نشوف role of pylorus in control stomach emptying. The distal opening of the stomach is the pylorus. Here the thickness of the circular wall muscle become 15 to 100% greater than the iliac portion of the stomach interim and remains slightly tonically contracted almost all the time. Therefore the pyloric circular muscle is called pyloric sphincter. طبعا هو احنا ما عندنا شيء اسمه سفنكتر، عندنا شيء اسمه هو عبارة عن مصل موجودة مسطرة زين على شكل سيركولر، صايرة ثخينة قوية، لذلك هي سوت سفنكتر اللي هو مثل الفالف اللي ما تعبر شغلات عن طريقها بسهولة. واضح بالآية؟ يعني طبعا هاي نسيت أقولكم عليها الفولدينج الموجودة داخل الستومك اللي يسمونها الروقي، وهذا الستومك باعوا لنهايتها الانترم، هاي السيركولر مصل راح تصطفى تكون على شكل سفنكتر. تمام. Despite normal contraction, tonic contraction of the pyloric sphincter, the pylorus usually is open enough for water. شوفوا هو enough في الوتر أكثر شيء and other fluid to empty from the stomach into the duodenum with easy. Conversely, the constriction usually prevent passage of food particles until they have become mixed in the chyme to almost fluid constantly. كل ما يكون fluid highly fluidity الفود كل ما يكون highly fluidity consistency مالته قليلة. Degree of constriction of the pylorus is increased or decreased under influence of nervous and hormonal both from both the stomach and duodenum. إذن الريت أو الفاكتور اللي يأثرنا على البايلورس، شوفوا degree of constriction of pylorus كل ما يكون، يعني يمتى يقدر يسوي closure opening، يقول هذا يعتمد ويتأثر بصورة رئيسية يقل أو يزداد عن طريق تحت تأثير النيرفس والهرمونال للاثنين، يعني الستومك والدودنم هم راح يحددون جد ممكن فود يعبر عن طريق البايلورس. Regulation of stomach emptying. Rate at which stomach empty is regulated by signals from both the stomach and duodenum. شوفوا هذا هو دائما أقول للطلاب أنا عادة مني أقولهم gastric emptying time is regulated mainly by stomach. هذا شنو false، هو الregulation عادة يكون by both the stomach and duodenum. However, the duodenum provide by far the more important or more potent of the signals control the emptying of the chyme into the duodenum at rate no greater than the rate at which the chyme can be digested and absorbed in the small intestine. الدودنم يلعب دور كلش أساسي بالgastric emptying باعتبار إنه هو اللي يحدد، هو اللي يقول للستومك هل قد أريد كمية من الفود يعبر. إذا هو فارغ ممكن يستقبل الفود على راحته، فهو له دور كبير اللي يخلي البايلورس حتى يصير بي أو على يعني هو يصير بي أوبنينج حتى يعبر الفود للبايلورس، من البايلورس يعبر الدودنم. تمام. خلينا نشوف الإفكت أوف هرمون جاسترين أون ستومك إمتينج. شنو راح يأثر هرمون جاسترين؟ جاسترين مثل ما قلنا عكس السكرتين. الجاسترين ستريتشنج أوف ستومك وول، يعني هسه شنو تأثيره بالستومك؟
فيقول هنا stretching of stomach wall and the presence of certain types of food in stomach particular digestive product of meat. هنا راح يسوي لي stimulate أو elicit release of hormone gastrin from GCL مثل ما اتفقنا. كل ما يدخل الفود واليوم أكلنا بولس أوف فود وصل للستومك، هنا راح يسوي لي يعتبر تريجر حتى يصير سكريشن للهرمون جاسترين. هنا الهرمون جاسترين هو راح يبدي يزيد لي الاسيديتي مالت الستومك. This has potent effect to cause secretion of highly acidic gastric juice by the stomach gland. الاسيديتي يعني هو راح يبدي طريق الدايجستشن، هو راح يبدي طريق انه يزيد من الجي سيل ينفرز ويخلي الستومك تفرز HCl من السيلز مالتها ويبدي ينخلط ويا الفود ويبدي الميكسينج والقلنا عليه ريتروبلشن وبعدين يبدي البروبulsive movement والconstricting wave. Gastrin also has mild to moderate stimulatory effect on motor function in the body. شوف mild moderate. Most important it seems to enhance the activity of pyloric pump. Gastrin likely promotes stomach. فدورة بالستومك انت تقول من يدخل فود وبدأ secretion of gastrin يقول هي هذا بحد ذاتها ممكن تعتبر تريجر حتى تزيد الاكتيفيتي of the pyloric pump. فهو يزيد لي كل ما يزداد البايلوريك بامب الاكتيفيتي مالته، يعني شقد يضخ البايلورس فود الدودنم، كل ما يزداد الضخ البايلورس كل ما يزداد شنو الجاستريك امتنج. بالتالي هذا هو دور الجاسترين. تمام. وصلنا إلى موضوع اللي هو powerful duodenal factor that inhibit. شنو الفاكتور اللي هي هذا الموضوع ما أريدكم كلش تركزون عليه، فقط النقاط اللي أنا يعني النقاط اللي تعداد بيها فأنا ما راح أتطرق لها، شوي هو مزعج زين، فانتبهوا عليه رجاء حتى تكون محاضرة قصيرة، يعني تقريبا محاضرتي 20 دقيقة حتى ما تتأخرون بيها وسهلة. فشنو الشغلات اللي يسوي inhibition للستومك امتين اللي يسمونه هو هذا enterogastric nervous reflex من الدودنم. يسمونه لأنواع الفاكتور اللي هي monitor duodenum and can initiate enterogastric inhibitory effect. هاي هي النقاط الخمسة، هي الأشياء اللي هي تسوي لي inhibition للانتيروغاستريك reflex، يسوي inhibition للجاستريك يعني اللي من الدودنم. شلون يسوي inhibition للجي اي للستومك ويقول لها بوقفي لا تعبرين أي فود. distension of duodenum، وجود any irritation of duodenal mucosa، acidity مع duodenal chyme، osmolality، و presence of certain اللي هي certain breakdown. يعني تقريبا البي اتش كل ما يكون البي اتش ينزل أقل من 3.5 إلى 4 زين. هذا عادة اللي جاي يقول هنا inhibition مالته تكون sensitive to presence of irritant and acidity acids in the duodenal chyme and often become strongly activated within as little as 30 seconds. المهم تطلعون على هاي النقاط يعني بسيطة مو ذيك الأهمية لها. آخر موضوع عندنا اللي هو summary of the control of summary emptying of شلون نسوي control الجاستريك emptying of the stomach is controlled only to moderate degree by شلون يسوي الامتنج مالتها، يعني الفاكتور أو الفاكتور اللي يسوي كنترول للستومك امتنج. عادة نقول excitatory effect of gastrin، قلناها gastrin duodenal factor مثلا duodenum هو اللي يحدد. more important control of stomach emptying resides in inhibitory feedback signals from the duodenum include enterogastric inhibitory factor and hormonal feedback by CCK. يعني صار عندنا الجاسترين يلعب دور كلش كبير، duodenal والستومك يعني بيناتهم هم يحددون الجاستريك امتنج. تمام. هذا أهمات راح يكون ال CCK اللي feedback inhibition يسوي inhibitory feedback mechanism together to slow the rate of emptying وين كل ما يكون الكايم هنا too much كايم already in small intestine أو الكايم كل ما يكون acidity أكثر
يعني اسيديتي اكثر، اللي يكون يعتمد اما هايبوتونيك او هايبرتونيك او اريتيشن يسوي الاستومك، هذا كله راح يسوي لي الريت مالت الستومك intends limited to the amount of the chyme that the small intestine can process. يعني ياخذ الكايم الموجود يعتمد على الفود الداخل اللي راح يصير بيه ميكسينج ويا الجاستريك سكريشن، فيعطيني كايم. الكايم هو اللي يحدد ايش قد ممكن الريت مالته، ايش قد راح الوقت يحتاج، المعدل، الكمية اللي راح يعبر بيها الفود ويروح للستومك. طبعا احنا هنا هذا يفسر لنا لماذا بعض الأنواع الطعام مثلا تكون احنا نسميها نقول موجودة تبقى بالمعدة وتسوي نوزيشن، تسوي هارت بيرن. تمام، هذا كل ما تكون مثلا أنواع اللحوم اللي هي تسويها امباكشن ستاجنيشن أكثر لأنه هاي صعبة تنهضم بسرعة، صعبة يصير فيها ميكسينج ويا الجاستريك سكريشن. تمام. إن شاء الله لحد هنا راح تكون تنتهي محاضرتنا. عايفة لكم كويز نهاية المحاضرة، إن شاء الله تحلوه وشوفوا، حاولوا الاطلاع حتى تفيدكم انتم. تمام. شكرا جزيلا، نلتقي بالمحاضرة القادمة.